السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم مرة اخرى في تخفيضات ديال كيشوا. كيشوا اللي كيتوجد، بزاف سولوني كيشوا كيتوجد في السلام، داك الشارع فين كاينه، كتعرفوا الشارع اللي كاينه فيه مروه وفيه بزاف ديال المتاجر ديال الملابس الجاهزه، تما كيتوجد هاد سميتو هاد المتجر راقي بزاف وفيه بزاف بزاف ديال الحويجات راقيين، خصوصا ديال هاد البرد دابا. وكاينين surtout السيدة اللي كتشتغل كتبغي ديما تكون راقية ولابسه مزيان، وفي نفس الوقت البس سخون وزوين وكيحفظك من البرد ويحفظك من كلشي، زوين وراقي ويعطي منظر. هو دا عند هاد المتجر هذا اثمنه جميلة جدا، كلشي اللي بغيتي، الحوايج ديال sport، الحوايج ديال كما قلت لكم ديال الخدمة، الحوايج غير sport هكاك تخرجي بهم وتسالي بهم، والاثمنه في المتناول. كلشي les manteaux، اجمل شيء عندهم les manteaux كما كتشوفوا هنايا، اثمنه ماشي غالية واثمنه زوينة بزاف، الالوان والاشكال ديال les manteaux كما بغيتيهم، بغيتي ثقيل بغيتي خفيف بغيتي ديال الثوب ديال كاشمير، زوينين بزاف. كما كتشوفوا هنا حتى هما les sandales كاينين بزاف انواع جميلة بزاف ورائعة. كما كتشوفوا هنا جاكيتات السيكان باشكالها مع السنيدلات ديالهم والصبابط ديالهم، واثمنه في المتناول الجميع. كنتمنى تزوروا هذا المتجر، خصوصا اللي كما قلت لكم السيدة اللي كيعجبها دائما تكون راقية ولابسه مزيان. هنايا ما غاديش تندمي وما غاديش تخسري الفلوس بزاف، فلوس قليله كتاخدي لك لبسه زوينة وراقيه. وكاينين تما كاينين بنات هنايا، البنات اللي خدامين هنايا كيتعاونوا معاك، وكي كلشي المعاملة زوينة والاثمنه زوينة وحاجه رائعة. تقديت منه شحال من حاجة، ان شاء الله راه غنزل لكم فيديو ديال الحوايج اللي خديت منه زوينين وراقيين. كما كتشوفوا دائما الحوايج ديال كما قلت لكم ديال البرد كتلبسيهم في نفس الوقت moderne وزوينين. حتى اللي كيديروا sport هما les espadrilles، ثمن جد بسيط 129 درهم، لا غلا على مسكين ورائعين. كان غادي نخليكم دابا مع الفيديو، وان شاء الله راه غنزل لكم شي حويجات خديتهم في سميتو في كيشوا واللي كيتوجد في السلام. كاين حتى في مراكش، كنت في حتى في ديال مراكش حتى هو عندهم بزاف نفس الشيء تقريبا، المتاجر ديالهم كتشابه، اللي كاين هنا كاين في مراكش عندهم. كما راه نزلت لكم فيديو سابق راه فيه بزاف ديال الحويجات، فيه جلالب وفيه كل شيء، غير اثمنه بسيطة جدا. كما تشوفوا دابا هنايا التريكوات زوينين رائعين، فيهم بزاف ديال الالوان وحتى الثمن ديالهم جد مناسب. هانتوما خفاف تقدري تلبسيها وتلبسي عليها la veste ديالك، هانتوما فيها بزاف بزاف ديال الديكورات، هذوك تقدري تلبسيهم تحت la veste ولا تحت الجاكيت. المهم حبيباتي غادي نخليكم دابا تشوفوا الفيديو حتى الاخير، وما تنسونيش بال like وبال partage الفيديو. ان شاء الله اللقاء في الفيديو جديدة ان شاء الله.